السلام عليكم، toujours pyjama و toujours مع la marque تاعنا هاي العالمية. يوم الجمعة أوقاتها هاي تراس فيها sept modèles، كاع les motifs كامل موضة، شباب على موضة. كيما قماش في ال coton بزاف شباب، في هذا ال détail من تحت، في هذا ال détail من فوق، يجي بابيون من فوق، فيه deux couleurs. هاليك quantité كاين ما شاء الله فيها. انتوما شحال كامل؟ 150. كاين ثاني هذا الموديل بزاف شباب، بونطالون يجي في ال grand col ولا à petits points، يجي فيها هاد les boutons، deux boutons، خدمة ثاني ما شاء الله. les tailles فيها S، M، فيها M، L، XL، deux. عندنا ثاني هاي التراس، هذا خماشتك الشباب كامل. هذيك شحال؟ اثنين تجيب الدونتال في الايكغيك، بونطالون تاعها. شوفي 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 شوفي. تجي vraiment لباسة هاي. جيب لها وحده. حاجة ما شاء الله، فيها deux couleurs، فيها ال couleur هادي من bleu nuit. السومة هادي صوت 150. وعندنا ثاني هاد ال modèle في ال coton الشباب، هذا هاو ال détail تاعو من الفوق من تحت، يجي فيه quatre boutons. سروال ما شاء الله، سروال يجي carré ماشي مفتوح، فيه deux couleurs ماشي مغلق. عندنا ثاني هذا bouton complet، هذه دخلناها مشات في ال boutonné complet. هذيك فيها deux couleurs، les tailles toujours من M حتى deux XL، يجي vraiment بلاصة. bon دخلنا ثاني في الاريا، نفس الحاجة اريا بهذا ال motif. ان شاء الله كامل تلحقوا بال quantité. سوما 150. هذا سوا كاين شباب، يجي vraiment لباس. هذا ال L تاعو شحال يلبس، فيها deux couleurs. الحق عندنا هذا ال motif toujours في ال coton، خدمة ما شاء الله. هاي بيتي بونطالون في ال à carreaux، les tailles كي عاد حتى deux XL، والسومة هادو كامل 150. l'affaire تاع الجمعة. deuxième couleur تاعو كاين. مرحبا بكم في جمهورية.